الرجاله متخلفين. I don't have time. اللوك خراشة على الحلاوه، خراشة على الجمال. الفيديو طالع من لبنان، اتحسدت في السفريه. بصوا مسافره ومفتكراكم. الراجل ما ينفعش تتعاملي معاه ان هو عاقل او سوي نفسيا. الرجاله مخها تعبان، والله العظيم مخها تعبان. يعني 3 انواع من الرجاله، يعني يستحسن ان انت اول ما تعرفي ان انت معاهم تجري وتمشي وتسيبيهم. رقم 1 الاشهر على الاطلاق النسوانجي المريض. انت لو راجل عارف نفسك راجل مش هتجري ورا رايحه وجايه، بتبقى قاعد في مكانك تقيل عارف انك راجل. شغل ابعت على فودافون كاش واكلم البنات على الابلكيشنات، ده معروف ان انت رديء ولا حاجه ولا بتعرف تعمل حاجه، وزي المراهق كده، فاهم؟ فالنوعيه اللي زي دي تبعدي عنها، لان اصلا اخره فاضي وما بيعرفش يعمل حاجه. غير ان هو ما بيعرفش يعمل حاجه نسوانجي، اي واحده معديه لو سودا وكودا وعوره هيمشي وراها. فده بيبقى مرض بعيد عنك، مرض اسمه نجاسه، فاحنا مش عايزين. رقم 2 الافظع على الاطلاق الشكاك، والشكاك اللي زي ده بنبعد عنه خالص، لان ده يا بيطلقك بفضيحه يا اما ان خصم فجر. يعني اول ما بيحصل انفصال ما بينكم او مشكله، اول حاجه يقول لك يا اللي كنتي معاه الله اعلم كنت فين، الله اعلم كنتي مع مين. احنا مش عايزين نوصل للمرحله دي اصلا. فالنوعيه اللي زي ده بيبقى مريض نفسي، فاحنا على طول اي دونت هاف تايم، بقطع الكلام وببعد عنه. جود لك يا حبيبي، بعيد عنه. النوع الثالث اللي بيشتم ويضرب، ده مرفوض رفض تام. اول ما بعرف ان انا مع النوعيه دي ببعد، لان ده شخص بيهين نفسه. اصل الراجل مش محتاج يضرب. الراجل الصح يبص لك بصه تنشفي وانت قاعده مكانك ما تعرفيش تتكلمي ولا تنطقي. انما اللي بيقوم وبيضرب وبيقعد يهلل ويقعد يهوش ويضربك ويهددك، ده معروف مش راجل. فبيستخدم يعني من الاخر بيستقوى على الكائن الضعيف، لان احنا مهما رحنا وجينا احنا ولايه كائن ضعيف، فهو بيستقوى يعني عشان يبين قدراته. انما الراجل الجامد جدا هو قاعد يرفع عينه انت هتموتي مكانك. فالثلاث انواع اللي زي دول نبعد عنهم خالص، عشان انا في لبنان ومش عايزه انهار اكتر من كده، ومصوره لكم الفيديو وانا في السفريه. اللوك ايه نار وشرار، شيروا لي بسرعه. عشان كده بقول لكم الرجاله متخلفين.